المباراة تكون صعيبة بطبيعة الحال، خصوصا غنلعبوا ضد الرجاء يعني، ولكن اللي كيبغي ينافس على الكاس من الضروري انه يفوز على الوداد وعلى الرجاء وعلى الجيش، على الفرق الكبيرة والفرق اللي كتلعب على الادوار الطلائعيه. فمباراه قويه، ولكن مباريات الكاس كتبقى دائما متكافئه. عندنا الحظوظ ديالنا والرجاء عندهم الحظوظ ديالهم، استعدوا لها كجميع المباريات، لكن كتبقى مباراة الكاس كتبقى مهمة بالنسبة لنا، لان مشينا في الكاس هذه السنة هذه بشكل جيد، فلازم ان شاء الله نكملوا فيه، بالرغم ان عندنا كما قلت لك الاهمية الكبرى هي البقاء بالفريق القسم الوطني الاول، ولكن كيبقى ملي كتوصل لربع النهائي كيبقى يبان لك المباراة النهائية قريبه. فالحظوظ ديالنا ولا ديال الرجاء البيضاوي متكافئه، وان شاء الله نتمناو نمروا النصف النهائي عن طريق الرجاء ان شاء الله، ونعاودوا نتلاقاو مع الوداد، الفائز في الوداد وطنجه.